يلا بده يعمى ان شاء الله، بده يعمى. منور هيك اول ما بلشت تلاقيها بمرض عينيها. ابعد التليفون عن وجهي، ابعد هلا بوع بينكسر، ابعد لهنيك.